Salam alaikum, معكم Amin. Je suis un psychologue ou un réalisateur de publicité, vidéo publicitaire en général. أول مرة غندير واحد الريفيو. أول مرة غنزعم نكون قدام الكاميرا. بغيت نهضر على الكليب ديال دامبيغ يلا تلاح récemment puisque ça m'interpelle. هضر على شي حوايج اللي ما عرفتش واش هو فاهمهم واعي بهم ولا ما واعيش بهم. انا نشرح لكم ونقول لكم حتى زعما دو كوا يساجي اكزاكتومون بيسكو الكليب ما باينش مزيان ما واضحش وحتى ليكريتور ديالو سي شويه بروفوند. الوغ دونك البيغ قصتو مع البسيكولوجي بعدا نبداو بهذا الشابيتر غادي نشوفوا السينماتوغرافي ابري. دونك القصه ديال البيغ مع البسيكولوجي بدات في الكلاش ديال 170 كيلوغرام فاش كان داير واحد لوغو هنا في يديه ديال البسيكولوجي. سي ان سامبول دايوغ ديال لا ديسيبلين بسيكولوجي اللي هي اون سيونس. دونك دير واحد اللوغو ولا واحد سامبول في يديك ما عرفتش شنو تيقصد. انا كيجيني بحال شي واحد داير تاتواج ديال نايك في يديه اولا مثلا شي واحد داير لوغو ديال اولا الراس ديال تشي كيفارا اللي كيقصد به النضال زعما. دونك انا مناضل. واش انت مناضل حيت درتي تشي كيفارا؟ لا. باش تكون مناضل ناضل وريني لاكسيون وريني لاكت. دونك باش دير لوغو ديال البسيكولوجي زعما ما كاينش انك بسيكولوج ولا خبير بالروابا مثلا الاخرين اللي بغيتي تهضر عليهم ولا شي حاجه بحال هكا. مي غنعرفك خبير في لي زاكسيون اللي غتبقى دير لا تبقى تاخذ في ليكريتور اللي غتبقى دير دايوغ وحتى في لا مانيير دو بارلي او غران بوبليك. تما غنعرفك واش بصح واش زعما توي كونسيون بلا بسيكولوجي والمانيبيولاسيون بزاف د الحوايج حدا اخرين. دونك هذه الاولى. الثانيه هي لافيش ديال الكليب اللي يلاه تلاح دابا. لافيش فيها وجه البيغ وفيها واحد الرسم مرسوم بالحبر. داك الرسم كيبان لينا سيميتريك بحال اللي على اليمين بحال اللي على اليسار. دونك على باز هذاك سي ان تيست بسيكولوجيك بروجيكتيف دارو هيرمان روشاخ. هاد لو تيست كيخلينا نعرفوا البيرسوناليتي ديال لا بيرسون اللي عنده لا تيست. هو في 11 ديال لي طابلو تيهضروا برينسيبالمون على السكي سيكسويل. ودابا التيست ما بقاش معتمد سيونتيفيكمون كيخدموا به في اغلبيه الاوقات في الريكروتمون. تيخدموا به البوليس كيخدموا به الجندرمري وشي حاجه في الريكروتمون بحال هكا. وبيك داروا في وجهه هو دونك ادابطاو اون فيت ديفورما دي طابلو ديال التيست روشا ديفورماهم وادابطاهم لوجههم. دونك هذاك لو طابلو راه ما كاينش في لو تيست ديال روشا راه سي جوست اون ادابطاسيون. تيست في 11 طابلو كل طابلو شنو كيعني. دونك بلا ما ندخلوا في هاد التفاصيل هانت ملي بغيتو تعرفوا ديروا الكومونتيرات ونهضر لكم في هاد المواضيع بحال هكا ماشي مشكل. دونك نكملوا. بالنسبه للكريتور نهضروا على ليكريتور نهضروا بعدا على ليستوار كيفاش جات وفين بغا يديها شنو بغينا نفهموا. انا كنشوف السوجي اللي تريطا مهم بزاف ولكن لا مانيير اللي تريطا بها بغيتي تكون اكثر حسن. بقات سطحيه بزاف فريمون بقات سطحيه كوتي سينماتوغرافي وكوتي دراماتولوجي. دونك الموضوع كيهضر على دوك البنات اللي تقتلوا ديرنييرمون ولا العيالات اللي قتلوهم دي بيرسون نارسيسيك. وهذا هو الموضوع اللي كيتريتيه الكليب. دونك هو الى فولغاريزي هذوك لي سين ديال لو سكس ديال راكم شفتوهم اي سون فولغاريزي حتى في ليكليراج راه كنلاحظوا هذا الشيء هذا بالنسبه للناس اللي كيفهموا في السينما. دونك في الكليب كاين دو بيرسوناج من غير البنت كاين دو بيرسوناج ولا دو بيرسوناليتي بلوتو دو بيرسوناليتي في ان سول بيرسوناج. دونك عندنا واحد جوج لي بيرسوناليتي في ان بيرسوناج اللي هما ما عارفينش بعضياتهم ولا ما كيتحاملوش. اوكي دونك هذا واحد فيهم مثلا بيرسوناليتي ا مشى عند ديك البنت كان بغى ينعس معها بقى كيرسم فيها بقى بحال هكاك. والبيرسوناليتي بي اللي كان جايه في الطوموبيل
باغا ديك البنت الاخرى حتى هي. وفاش بيرسوناليتي بي عرفات بيرسوناليتي ا كتخونها مع ديك البنت، بيرسوناليتي ا قتلات ديك البنت. دونك لاحظتوا واحد الكونفيزيون كاينه لداخل. دونك كاين لا بيرسون نارسيسيك وي مزيانه باينه مي ماشي كلشي يقدر يفهمها. دونك السوجي كامل كاين واحد اون سول بيرسون اللي هي نارسيسيك، اللي مدابزه مع راسها بحال فيها جوج ديال الشخصيات ومتناقضين ما فاهمينش، وبسبب العناد ديالهم صدقوا قاتلين واحد البنت اللي واحد فيهم كيبغيها وواحد فيهم مثلا تيبغي ينعس معاها ولا شي حاجه بحال هكاك. هذه كوتي استوار ديال الكليب. وديجا كاين دي فراز راه كيشرحوا هادشي اللي تنقول. بالنسبه للسينماتوغرافي ما عرفتش، ماشي في نيفو كبير فريمون. كنا كنتسناو انه يدير شي حاجه اللي ما يمكنش كوتي سينما، كيف ما قال هو عند بلال المرميد، قال زعما تسناو واحد الكليب لا يكون شي حاجه كبيره ورواباج جايين خاصهم يديروا شي كليبات اللي يكونوا نيفو هكاك ولا اكثر. مي فينالمون زعما سي فريمون بازيك، فهمتي؟ حتى كوتا لوميير كاين دي فايت كاع في لوميير اللي ما كيوضحوش لنا لي بيرسوناج كيفاش دايرين هما اصلا. دونك نقدر انا نعطيك واحد البيرسوناج لعب لي غير بالضو غتفهموا كيفاش داير. هادشي ما كاينش، ما فريمون ما انا تمنيت نشوفو، كنت غادي نفرح حيت فريمون كان يكون الكليب كله متكامل، واخا صعيب الناس يفهموه. دونك هادي كوتي لوميير. كوتي كادر كوتي موفمون دو كاميرا زعما سيتي اماتور بالنسبه ليا، فريمون اماتور. حيت لي فالور دي بلون ما كيهضروش على ما كيعاودوش كي بسيكولوجيك. فوالا دابا الكليب راه بسيكولوجيك، مي لي بلون ولي بيرسبكتيف اللي ماخودين سي با دو تو بسيكولوجيك كاع. الكليب غادي في جهه والديسك غادي في جهه. هادشي باش خايب انك تكولابوري، اولا ماشي من الصالح ديالك انك تكولابوري مع واحد الرياليزاتور ولا واحد دي او بي اللي ما فاهميش لابروش اللي غادي فيها لو تراك كامل، اللي غادي فيها المورسو، اللي غادي فيها لي بارول. انا عارف البيغا يكون تيخدم مزيان، تيخدم الديتاي، ونعرف يكون كومونيكا الرياليزاتور هادشي، مي ما عرفتش شنو وقع في التورناج. فريمون ما حدي ما كنتش في التورناج، دونك ما نقدرش نحكم. انا عطيت غير الراي ديالي هاد الساعات هادي. فينالمون وي سافا بالنسبه للموسيقى في المغرب ولا الراب المغربي مزيان. يكونوا دي محاولات بحال هكا. المهم واخا ماشي 100% ناجحين، ولكن احسن من اللي كان قبل. دونك وي اوكي مزيان. كوتي اكريتور دو تكست مزيان، دونك ما عندي ما نقول عليها. كوتي بسيكولوجيك كنت يستحي بزاف فريمون. توفيق حازب كان يستحي لواحد الدرجه اللي كنت تمنيت انها تكون فريمون عميقه، بيسكو ليكريتور الي لا زوينه، مي سكي سامبوليك بقى فريمون يستحي. دونك فوالا هذه اول مره غندير هذا الشيء هذا. لا عجبكم ديروا دي كومونتير، لا بغيتو نكمل في هذا الشيء هذا كومونتيو لي قولوها ليا، ولا بغيتو دي فيديو واحد اخرين ندير لهم الميم ريفيو مرحبا. تهلاو.